السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أصدقاء قناة كنوز علي DDP، في فيديو جديد. كنتمنى تكونوا بخير وفي صحة جيدة. كما لاحظتوا في الصورة المصغرة، جبت لكم واحد المنتج من تيمو. بزاف ديال المتابعين عندي في القناة ما عارفينش بلي هذا ال produit كاين في تيمو، يعني surtout الناس اللي عندهم علاقة بالمجال الطبي، اللي كيفهموا شوية في المكملات. مثلا الا كنتي انت من النوع ديال الناس اللي ما كينعسوش مزيان، يعني انك كتفرط في النعاس ديالك، او لا مثلا كتخدم الليل بزاف، يعني الخدمة ديالك كتحكم عليك انك كتخدم الليل، او لا عندك شي طفل مريض مثلا ما كينعسش مزيان. هذا واحد المنتج اشنو كيدير بالضبط الخوت؟ هو الماء ديالك اللي كتشرب كيرجع لك فيه الهيدروجين بواحد النسبة كبيره. اذا هذاك الهيدروجين شنو كيدير؟ ملي كتبقى تشربو ديما كيدير لك ال détox وكينقي لك الخلايا ديال الجسم. ملي كتكون الخلية مريضه بسبب انك ما كتنعش، وبسبب الاجهاض، وبسبب stress ديال الخدمه، وبسبب انك ما كتنعش في الليل وكتضيع النعاس ديال الليل، كتكون هذيك الخلية بحال مريضه، يعني عندها واحد الفضلات ما كتخلصش منهم. donc ملي كتشرب هذاك الماء الهيدروجيني وكتبعو، هذيك الخلية كيدار لها واحد détox وكتنقى، كتولي جديده، يعني بحال راك كنتي كتنعس وكتحس بواحد الفرق، يعني كتولي عندك واحد l'énergie، يعني كتحس بالنهار ديالك كامل فيه واحد l'énergie بحال راك كنتي كتنعس في الليل. donc الخوت، بلا ما نطول عليكم، هذا ال produit هذا الا ما كنتيش انت من النوع ديال الناس اللي كيعرفوا القيمة ديال هاد المنتجات، راه غتقول لي بانه غالي، ولكن راه رخيص بزاف، لان هذا الا مشاو تطيحوا عليه صحاب التجارة الالكترونية في المغرب ودخلوه، غادي يدخلوه بواحد الثمن اللي مرتفع وغيقدروا يبيعوا منه الكميه. علاش؟ حيت كاينين بزاف ديال المغاربة كيفهموا هاد ال domaine وكيقدروا هاد المنتجات. هاد المنتج هذا الثمن ديالو دابا في تيمو راه فيه واحد الثمن اللي واعر، راه 1500 درهم، 1400، وإلا عندك الكوبونات ممكن تاخذوا غير ب 1000 درهم او 1200. donc نقولوا بسم الله خوت وما نتعطلش عليكم، ندوزو للمراجعه. donc الخوت، هذا هو ال produit ديالنا. الكارطونه شو كي دايرة، بحال شي تليفون تبارك الله. شوف فيها العيار، شو اللهم بارك، الكتيبات ديالها. وهنا جبت لكم الماء اللي كنشرب انا عادي، اللي فيه غير الاكسجين وواحد النسبة منخفضة ديال الهيدروجين، اللي هو الماء العادي اللي كنشرب في الدار ديال الصنبور او لا مثلا ديال اي شركة معروفة ديال الماء. donc الكتيب ديالها لاحظوا معايا، ما غاديش تحتاجو لان غنوريك الطريقة كامله. voilà الكتيب ديالو. اللي كيقرا هذا الشيء انا كنصحو يقرا هذا الكتيب. الا كان عندك الخاطر انك كتقرا كنقول لك قراه، ولكن انا غنقول لك طريقه الاستعمال بخلاصه. donc هذه واحد la carte كتعطيك يعني طريقه الاستعمال بحذر، لانك الا غلطتي في شي حاجة تقدر تخرج عليه، ولكن انا غنقول لكم كل شيء بخلاصه. هذا كتيب اخر، لاحظ معايا، يعني مكتوب بلغه اخرى وفيه اللغة الفرنسية والانجليزية والصينيه، وهذا اليابانية والالمانيه، يعني كاع اللغات كاينين. الكابل ديالو type C، شو كيدير ال qualité ديال ال câble. donc كيتشارجا type C. وهنا عاطين واحد الجوانات اللي غتحتاجهم، ولكن ما غتحتاجهمش دابا. donc الجهاز هو هذا، عبارة على قارورة بحال هذه ديال الماء، ولكن لاحظوا معايا قارورة ذكية جدا. راه هاد البلاصة كاملة métallique، وهذه جاج وهذه métallique، وكيتشارجا type C، وهذه هي البوطونه منين كنخدموه. donc الكارطونه شو كيدايره، شو l'emballage الخوت، شو اللهم بارك، شو l'emballage باش ما تهرش. شوف بحال شريتي شي تليفون ديال OnePlus ولا الاوبو ولا شي تليفون اللي غالي ولا ال Red Magic. donc نحطو هادي على جنب. donc اول حاجة الخوت، قبل ما تعمر الماء، ملي غتشريها غتلقى فيها واحد النسبة صغيرة ديال الماء. غادي يقول لك راسك بان راه فايت جربوها ولا حلوها. لا، راه ما حلوهاش، هما exprès كيخليو فيها واحد النسبة ديال الماء باش هذاك ال générateur ديال الهيدروجين ما يخسرش. donc ديما ملي تسالي منها وتشرب داك الماء وتكبو في الكاس وتشربو، ديما خلي واحد شوية ديال الماء. هانتوما لاحظوا شي غير شوية شويه، بحال تقول نص معلقه صغيره، voilà كيبقى في القرعة باش هذاك ال générateur ديال الهيدروجين ما يخسرش لك. donc كتحل بحال هكا، voilà قارورة عاديه، عاديه، داك الجاج القاصح، بلاستيك القاصح، voilà. وهنا راه فيها batterie كبيرة لتحت وفيها ال générateur ديال الهيدروجين. donc كنجيبو الماء ونكب الماء ديالي اللي كنشرب، ولكن ما نعمرهاش كاملة. voilà. ها هو le niveau، هو حتى لهنا، ما تعمرهاش حتى لهنا ولا حتى لهنا. donc ما تعمروهاش حتى لهنا وما تعمرهاش حتى لهنا. هذا هو le niveau، ها هو راه دايرين لكم هاد الصمطه هادي métallique باش ما تفوتوش le niveau ديال الماء. voilà، كنجي كنسد عليها مزيان، بسم الله. voilà، نزير مزيان وكتورك على ال bouton. voilà، كتبقى مورك. لاحظوا معايا راه كتشعل واحد اللعيبة زرقاء. لاحظوا معايا شنو كيبدا يطلع في الماء، الهيدروجين. شوف بحال هذاك الاكواريوم، بحال كيولي عندكم بحال هذاك، بحال ملي كتلوحوا شي كينه ديال الراس في الماء، اسبرو ولا دوليبران، وكيبقى يطلع واحد سميتو، ها انتم الخوت فقاعات كيبداو يطلعوا. دابا راه الماء كيتعمر بالهيدروجين. donc كتبقى تحسب لكم واحد 5 دقائق، هي كدير العد العكسي، ملي كتسالي كتطفى. donc كتخليها بحال هكا. ولاحظوا معايا راه كتشعل هنا بال RGB زرق، وال générateur ديال الهيدروجين دابا راه كيعمر ليا داك الماء اللي غنشرب، كيعمرو بالهيدروجين. واللي ما كيفهموش الفائدة ديال الهيدروجين وما اقتنعوش بكلامي يمشيو يسولوا ال ChatGPT على هذا ال produit ويقلبوا عليه مزيان. راه نسبه الهيدروجين ملي كتكون عالية في الماء راه الخلايا ديال الجسم كتنتعش، راه غتحس بواحد l'énergie. راه كنقول لك بلا ما تحتاج المكملات، بلا ما تبقى تقلب ليا على البروبوليس وال vitamine C والمغنيسيوم وتقول لي راه النهار ديالي كيدوز عيان وكنحس براسي ثقيل ومريض، واخا كنكون ناعس مزيان كنحس براسي بانني ما قادر ندير والو في النهار. كنقول لك باللي الخلايا ديال الجسم ديالك راه محتاجه détox، محتاجه l'énergie. donc كدير بحال هكا وكتخلي الماء ديالك، ها هو دابا راه وصلت 3 دقائق و35 ثانية، كيبدا يتشارجا بالهيدروجين وكتشربو. وإلا تبعتي هاد الطريقة يوميا راه غتلاحظ واحد الفرق. انا كنقول لك جربها، شري المنتج وجربها على الوالدة ديالك الا كانت كتهمك الصحة ديالها، الطفل ديالك، جربها على راسك، جربها على مالين الدار. وملي تفوت واحد الشهر ولا 15 يوم جي عندي القناة ورد عليا ماذا تلاحظ في المنتج. donc الخوت الرابط ديالو غتلقاوه في صندوق الوصف اسفل الفيديو. donc الا عندك الكوبونات كنقول لك طير به، ما عندكش الكوبونات كنقول لك طير به. علاش؟ لان صحتك اهم من اي شيء. ملي غادي يفوت هذا العد العكسي، دابا راه بقات واحد 2 دقائق وغنرجع لكم وغنشربوا هذاك الماء. المذاق ديالو راه ما كيتبدلش، راه غير دابا الماء اللي هو H2O اللي هي هذه التركيبة ديالو الكيميائية، فيه 2 ذرات ديال الهيدروجين وذره ديال الاكسجين. donc هذا le rôle ديالو هو كيخلي الاكسجين في الماء، ولكن كيزيد لك الهيدروجين. والهيدروجين الدور ديالو راه اساسي le corps. راه بزاف الناس كيتسحابوا الاكسجين راه هو اللي اساسي فقط، ولكن راه الله سبحانه وتعالى خلق من الماء كل شيء حي، ودار فيه 2 ذرات ديال الهيدروجين وذره ديال الاكسجين. donc علاش دار فيه الله سبحانه وتعالى 2 ذرات ديال الهيدروجين؟ بمعنى ان هذاك الهيدروجين عنده واحد المكانة كبيرة وواحد القيمة كبيرة. donc هذا هو le rôle ديال هذا الجهاز. donc الخوت نخليو المدة تسالي ونرجع لكم. voilà الخوت ملي كتسالي 5 دقائق كيطفى اوتوماتيك. دابا ها هو سالا وكنحلها بحال هكا وغتسمعوا بحال الانفجار، بحال حليتي شي شويبس. هي راه ماشي ولات غازية، ولكن لا، الماء ولا هيدروجيني. voilà كتجي كتكبو في الكاس ولا كتشربو بحال هكا. بسم الله. واه الماء عادي ما تبدل ليه المذاق لا حتى حاجة، غير هو سبحان الله ما عرفتش كتحس الماء منعش. لاحظوا معاه ضروري يبقى فيه شوية الماء، ها هو ما تحاولوش تحيدوه. وإلا عرفتي انك تزيد زيد واحد المقيطه بحال هكا غير باش تضمن ان ال générateur يبقى مزيان. voilà بحال هكا صافي مزيان. هانتوما نص معلقه صغيرة ديال الماء كتخليها فيه ديما وكتسدو. voilà كتقدر تهزو معاك بحال ترموسه عادي. وملي كتبع هاد القضية وكتولي ديما تشرب الماء بهاد الطريقة راه غتلاحظ واحد الفرق اللي كبير. donc كما قلت لكم في الاول، الناس اللي كيخدموا في الليل، الناس اللي عندهم الاجهاض، الناس مثلا اللي كيدخنوا بزاف، هادو كاملين عندهم الخلايا ديال الجسم كتكون بحال كنتي فيها الفضلات بزاف، كتبغي تخلص من هذيك الفضلات، ولكن كتلقى الواحد مثلا مستريسي ما كينعش مزيان، فالخليه ما كتنقيش راسها. فهمتي؟ لان النمط ديال الحياة ديالنا تبدل، ما بقاش هذاك النمط ديال الباديه. كتلقى واحد مثلا كينوض مع 6 ديال الفجر وكينعس بكري مع 9 ولا مع 10، وكيلقى راسو اوتوماتيك كينوض مع 6 الصباح وكينوض صحيح، كيحس بواحد l'énergie، الماكلة ديالو صحية والنعاس ديالو صحي، واهم حاجة هي الحركه، كيتحرك. يعني كتلقاه كيمشي كيطلع في الجبال، كيمشي كيرعى. هذا هو النمط الحياة الصحي والطبيعي اللي خلقنا عليه الله. ولكن دابا ولا واحد النمط ديال الحياة اللي كامل stress، وكتلقى الواحد كينعس حتى 3 ديال الصباح حتى 4 ديال الصباح. الخدمة كتلقى الواحد مثلا حياته كاملة 20 عام قداها في الشركة وهو كيخدم في الليل، يعني ما كينعسش في الليل. donc هذا راه غيخلق لك الفرق بزاف. donc كنقول لك الا ما صدقتينيش انا، سير قلب على ال produit في ال ChatGPT وسولو. ها هو راه سميتو hydrogen water generator healthy lifestyle، يعني حياة او لا نمط حياة صحيه. hydrogen water generator يعني كي générer الهيدروجين في الماء ديالك وكيطلع النسبة ديالو، الشيء اللي كيخلي الخلايا ديال الجسم انها تنتعش، كتولي تحس بواحد l'énergie. هذا ما كان الخوت بالنسبة لهذا الفيديو. علاش présentيت لكم في الفيديو بوحدو، درت لكم هذا ال produit؟ لانه هذا ال produit صراحة كيستحق فيديو بوحدو، ما نكذبش عليكم، لان القيمة ديالو la valeur شي حاجة اللي بزاف، يعني راه بزاف المغاربة غادي يحتاجوه صراحه، سواء كنتي من الناس اللي النمط ديال الحياة ديالهم خايب ولا اللي النمط الحياة ديالهم زوين، هذا خاصو يكون في الدار ديالك. donc هذا ما كان الخوت، كنتمنى تكونوا استمتعتوا، كنتمنى نكون وصلت لكم الاشياء اللي خصكم تحضيو معاها. ديما الماء خلي فيه واحد شوية، ما تخويهش، تقريبا نص معلقه، وديما الماء ال niveau ديال الماء ما تفوتش هاد البلاصة، هاد الحديدة هادي ما تفوتهاش، هاد الالومنيوم ما تفوتوش. donc هادو هما الاشياء، وما تحاولش تقرب الماء لهاد ال port هذا اللي هو type C. وها هي الشاشة ديالو، وها منين كيخدم كتبقى مورك، راه tactile، وكيعطيك نسبه الشحن وكيعطيك هذيك 5 دقائق اللي خصك تسنى، وكتخليه وما تململوش. ملي يكون خدام ما ديرش ليه بحال هكا، خليه بحال هكا في هاد ال position، راه لتحت ديري ليه واحد الجلدات باش ما يتململش. هانتوما راه ما كيزلقش، كيبقى شاد في الطبلة. donc ملي يكون خدام ما تطيحوش وما تميلوش بحال هكا. هادشي اللي قلت لكم دابا هو اللي كاين في هاد الكتوبه، يعني هادشي ما غتحتاجوهش. صافي دابا قلت لكم كلشي، هاد الكتوبه لخصتهم لكم. صافي كاينه ال câble USB وكاين هاد ال produit، وإلا عندك الكوبونات تمتع مع راسك، ما عندكش غادي نقول لك خذوا، ما غنقولش لك ما تاخذوش، خذوا، لان الثمن ديالو هذا النهار اللي غيبداو يطلقوا ليه ال ads في المغرب راه غتلقاه ب 3000 درهم. انا كنقول لك وعقل على الهضرة اللي كنقول لك، هذا شي حاجة اللي واو. هذا ما كان الخوت، كنتمنى تكونوا استمتعتوا وتهلاو في راسكم في فيديو قادم على نفس القناة. peace ليكم.